يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. ضع مخافة الله بين عينيك، لا تخاف الناس ولا تراقب الناس. الناس ما عندهم حياة ولا عندهم موت، الناس ما عندهم جنة ولا عندهم نار، الناس ما عندهم رزق ولا عندهم فقر، كل شيء بيد الله.